من الشاعر محمد عبد الله المراغي إلى الشاعر حسام إبراهيم سليم. شكرا شكرا على الاستقبال. يا عباد هنتكلم على طول بقى. القصيده اسمها شيء من الخوف. بتقول بين الحروف ورغم الظروف في ناس كثيره من الالم قتلها الخوف، وناس كثيره من العدم بتبكي حالها بالندم من غير كسوف. كنت فاكر ان شخص واحد اتظلم، طلعت ألوف. اسمع وشوف، اسمع وشوف في أرض الخوف، واعملوا معروف محدش يزايد علينا. طفل وبريء ضل الطريق قلبها حريق، لما الغريق مات بين إيدينا. مكتوبة لينا، مكتوبة لينا نشوف قلوبنا دايما حزينة. على كل مينا من الألم نزلت دموع قفلت عينينا. وكالعادة كبر الولد، كبر الولد واشتد عوده، ركب الجواد كسر وعوده، ظلم السعادة خطف فؤاده، ومن غير كلام قفل الهويس. حتى القهوة طرحها سادة ولبس العباية وأثر العريس. مليون مغيس، مليون مغيس لما الأماني بتتسرق وسط الطريق، وكل كلمة بتتحرق لما العويل يصبح بريق. وعتريس بيظهر على الملأ، عامل ده قلبه بيتحرق وهو الصديق. مخلوق عجيب قطع أغصان الشجر وكان حلمها شيء غريب، مع إنها عارفة نهاية حتمها، هترتمي بحضنها وسط نار على فحمها في مشهد مهيب. شاب الوليد، شاب الوليد من يوم ما شاف أرضها بدل الخضار بتطرح صديد، وكل اللي شاغل همها يطرح في يوم زرعها وسط جيل يكون جديد. يسقي في يوم أرضها ويخلي يوم طرحها يوم الحصيد. حتى عصفور الأناية، حتى عصفور الأناية من خوفه واقف على الشجر عامل سعيد. كل البلد عتريس بيصرخ في صرخته، عتريس بيصرخ صرخته، وكل البلد بتقول تمام. ووسط الدمار بضحكته خلى البلد من عصرها تفرش أوجاع المنام. وفي آدة مكسورة الجناح عاملة مناح، ابن الشيخ إبراهيم اتقتل ومفيش ضحية على الفلاح. ولا فيه مشاعر بتتفتل بتقتل الظلم المباح، ولا حد قادر بكلمته في يوم يصرخ أو يماطل، ولا حد قادر بصرخته يقول جواز عتريس من فؤاده باطل. والكل رامي على الكل الملام، والصرخة تضوي في الخلا من غير كلام. على فكرة القصة دي كانت قديمة، أنا شفتها في أفلام زمان. كان وقتها الفن له قيمة وبيعبر عن اللي كان. أرض الخوف بتقول البهية وعتريس بيرمي السلام.